حياكم الله زبائننا الكرام، زبائن شركتنا فونجي للموبايل. طبعا مثل ما عودناكم انه احنا نوفر لكم كل الاجهزة باحدث اصداراتها من مختلف الشركات. توفر الان لدى فونجي الموبايل من شركة هونر جهاز ال flagship الاونر X7A، توفر بالذاكرة 128، بالعشوائيه 4، بطارية قدرتها 6000 ملي امبير، 22 واط، يدعم الشحن السريع. طبعا واهم ما يميز هذا الجهاز هو بطاريته، يعني في حال شحنت البطارية من 1 ل100 راح يطول عندك 3 ايام ونص، يعني حل لكم جميع مشاكل البطارية والاجهزة بالبطاريه المنخفضة اللي ما تطول عندكم بالاستخدام، يعني تحتاج تشحن هذا الجهاز مرتين بالاسبوع بس. كل هاي المواصفات الحلوة والمرتبة بسعر 149 دولار بس وانتم تدللون. حياكم الله زبائننا الكرام، زبائن شركتنا فونجي للموبايل. طبعا مثل ما عودناكم انه احنا نوفر لكم كل الاجهزة باحدث اصداراتها من مختلف الشركات. توفر الان لدى فونجي الموبايل من شركة هونر جهاز ال flagship الاونر X7A، توفر بالذاكرة 128، بالعشوائيه 4، بطارية قدرتها 6000 ملي امبير، 22 واط، يدعم الشحن السريع. طبعا واهم ما يميز هذا الجهاز هو بطاريته، يعني في حال شحنت البطارية من 1 ل100 راح يطول عندك 3 ايام ونص، يعني حل لكم جميع مشاكل البطارية والاجهزة بالبطارية المنخفضة اللي ما تطول عندكم بالاستخدام، يعني تحتاج تشحن هذا الجهاز مرتين بالاسبوع بس. كل هاي المواصفات الحلوة والمرتبة بسعر 149 دولار بس وانتم تدللون.